اهلا وسهلا فيكم وين ما كنتوا. من اكثر الشغلات اللي بينتبه لها اي حدا يزور تايلاند هن هي الاسلاك اللي مشبكه بشكل مخيف بمعظم الشوارع. هل هن كهرباء، تليفون، ما بعرف. حتى انه بعضها بتلاقيه ملفوف وشي مبين انه جديد وشي قديم. حتى في مره لقيت سنجاب عم ينطوط عليهم، بس صراحه ما لحقت اني اصوره. انا شخصيا لهلا ما عرفت شو سببها ولا تفسيرها. فاذا حدا فيكم بيعرف او ممكن يخمن ليش هي موجودة بهالشكل يكتب لنا بالتعليقات. طبعا في غيرها من المعلومات الخفيفة اللطيفة المفهومة حابب أخبركم عنها بهالفيديو. معلومة لطيفة بالنسبة للبخشيش. البخشيش بتايلاند مرحب به بشكل كتير كبير، يعني كلهم بيحبوا يتبخششوا. حدا قدم لك مثلا خدمة، وليكن أشهر مثال اللي هو سائق التاكسي أو سائق حتى الباص، بحب إنك تعطيه بخشيش زيادة عن اجرته، او حتى اذا ما كان في عنده اجره، مثلا موظف الفندق موظف الكذا، كثير شائع عنده الموضوع البخشيش. طبعا اللي ما بيقدم البخشيش هو عادي جدا، ما حدا بيلومه، مو انه انسان بخيل او كذا. طبعا في بعض الثقافات عندهم البخشيش لا غير يعني بالعكس اهانه. هون بتايلاند بخشيش اهلا وسهلا. معلومة لطيفة بالنسبة للمفاصلة. الأسعار على حسب المكان اللي أنت حتزوره. في بعض الأماكن خلاص الأسعار بتكون ثابتة وانتهى الموضوع، خاصة بما يخص بالأكل وما الأكل، يعني الأكل شبه ثابت الأسعار فيه. لكن على مستوى اللبس، على مستوى الخدمات، على مستوى كذا، هي كلياتها بتضربوا لك إياها أسعار علوية، وأنت بدك بقى شو تفاصل وأنت وشطارتك. وأنا لا أخفيكم، أنا بالنسبة لي من الناس اللي بلغتي الأم ما بفاصل، أو ما بحب يعني فوت باخذ وعطا، وبدي هيك ولا هيك ولا نزل لي ولا راعيني وما راعيني. وخاصه اذا كان في عندي مثلا بدي اتسوق اكثر من شغله، ممكن شغله بدي فاصل فيها على اسعار، صراحه لا. فما بحب هالشغله ومالي شاطر فيها. لكن اذا بدك تتسوق هون ببانكوك او باي مدينه بتايلاند، فلازم تكون شاطر وبالك طويل كثير على المفاصله، خاصه ببعض الاسواق. يعني حاعطيكم مثلا تشاينا تاون، في عندكم السوق العائم، كمان في فيديو خاص فيه حتشوفوه ان شاء الله لاحقا. بهي الاماكن بدك تفاصل كثير، كانت طبعا كامثله بدك تفاصل كثير. يعني ممكن يعطيك لك 500 بات، تقول له لا 200 150 تقوي قلبك، بيقول لك لا 400، تطلع انت معه شوي، بينزل هو شوي، تطلع معه شوي لحتى توصل لسعر بيكون مرضي بالنسبه لك. لكن اياك يقول لك 500 تقول له 400، يقول لك اوكي وتقول له لا. يعني موضوع محرج شوي. في شغله صارت معي اليوم، يعني مع سائقة تاكسي، أخذت رقمها من صاحبي، قال لي إنه اليوم الكامل عندهم ب 1500 بات. فأول ما حاكتني أعطتني السعر دغري 3000. قلت له شو 3000 كتير كتير. قالت لي خلاص مشانك وما مشانك 2500. قلت له لا أنا ب 1500 بعرف السعر وهيك هيك. قالت لي 1500 مستحيل، المهم هيك وهيك، توصلنا لحل وسط 2000. فتخيلوا أنتم الهامش اللي هو من 3000 ل 2000، هذا بس شوية مفاوضات. يعني هذا موضوع كتير مهم هون. طيب لو جينا نحكي شوي عن الرياضة بشكل أساسي بتايلاند، الرياضة الأساسية هي الملاكمة التايلندية، من أقل مستوى لأعلى مستوى. من هنا لما يكونوا بالمدارس بيتعلموا هالبوكسينج. طبعا حتى السياحة كمان في دروس خاصة بتعليم البوكسينج، أو جلسة مثلا سيشن بتكون يوم يومين أسبوع بتكون تاي بوكسينج. في عندنا أكيد ألعاب تانية معروفين فيها مثل التايكوندو والألعاب التانية المجاورة للصينية وغيرها، ورفع الأثقال وهالشغلات، لكن مو مثل البوكسينج. من الشغلات اللي أنا استغربتها صراحة إنه عندهم اهتمام بجد تبع الجولف. يعني ما عندكم إنه بالسياحة ما يهتموا كل شيء بالسياحة ويجيبوا الناس لعندهم. من الناس اللي عم يجيبون لعندهم هم المحترفين الجولف عالميا. تخيلوا في عندهم 200 ملعب جولف على مستوى دولي. يعني انسوا الملاعب هي الصغيرة، في عندهم 200 ملعب انترناشونال. 7-11 هو يعني يعتبر مثل بقالة بتفتح 24 ساعة. ممنوع التصوير جوا ولا صورت لكم. طبعا هي ليست مجرد بقالة، يعني فيها شغلات اللي بيحتاجها المسافر، سواء كانت شغلات طبية، يعني شغلات بشكل متنوعة.
طيب هون بدنا ناخذ احنا سيفونير من البرج هون. بنحط هلا 40 بات، بعدين بنحرك ونختار في عنا 4 خيارات، وخلينا نختار اول شيء منهم هلا. انا هذا عاجبني. كمان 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 كمان. ايوه خلص هون بس. خلص بس. هلا شو بنساوي؟ بنحط مصاري. ايه لا بس ما تحركيها هيك. حطيها هون. هيك. ايوه. سحبهم. حطي ثانية. ايوه هيك. سحبهم. هلا شو بيساوي؟ شوفي شو بيساوي. هلا دور لحتى تنزل لك. هلا شو رح يصير؟ هلا صارت اتقل شوي مشان الواحد يطبعوا له عليها وتنزل نفس الكوين اللي اختاره. تمام. هي الكوين تمددت ونرسم عليها الشيء اللي نحن اخترناه. تمام. جميل. أخيراً أتمنى يكون عجبكم الفيديو واستفدتوا منه. إذا لسه مو مشتركين بالقناة لا تنسوا تشتركوا لتوصلكم الفيديوهات والمغامرات الجاية. دعمونا بلايك وشاركوا الفيديو ليستفيد منه أكبر عدد ممكن من الناس. وإذا عندكم أي سؤال أو استفسار عن هالبلد أو عن السفر عموماً اكتبوا لنا إياه بالتعليقات أو تواصلوا معنا. وتحياتي لكم.